الولد طريقة اللي ثانية. عنده كحه واللي عنده ربو وحساسيه صدر، يجيب ربعه مويه. اذا بدات المويه تغلى، طفيها. اذا بدات المويه تغلى يجيب لك حبه سوداء كميه، أيوة. ملعقه اكل كبيره ما يضر. طيب. خلاص، تدقها من وقتها او تطحنها في الطاحونه وتحطها في المويه. تغلي في الداخل. خلاص، وتجيب شبشب. خلاص. طيب. تتبخر بها. خلاص. حلو. البخار تشفطه. عرفت؟ اذا زاد الغليان قفلها، اذا نقص الغليان شغلها. يعني يكون الغليان متوسط. ايوه، عشان ما يضرهم. حلو. خلاص. لمده 10 دقائق يوميا، مره واحده تكفي. باذن الله في اسبوع تنطفي. بس قول لها واصل واصل حتى نقضي عليها، خاصه اللي عنده مزمن. عرفت؟ الكحه والربو. بعضهم جاب على الحبه السوداء قال تحطها فوق جمر، لا سم، لازم نحطها في مويه. فوق الجمر لا. عرفت؟ بيض الله وجهك. الله يعافيك.